سلام عليكم، أهلا وسهلا. اشتركوا في القناة الآن وفعلوا الجرس ليصلكم كل فيديو جديد. ترامب يمنع مشجعي السنغال والجزائر من المونديال. كشفت السلطات الأمريكية عن حزمة تدابير حديثة تخص حضور الجماهير لمباريات كأس العالم 2026 المزمع تنظيمه فوق الأراضي الأمريكية ضمن مقاربة تنظيمية وأمنية أكثر تشدداً. وبحسب المستجدات المعلنة تقرر منع المشجعين القادمين من السنغال من دخول الولايات المتحدة بشكل كلي ونهائي خلال فترة المنافسات، في حين فرض على المشجعين الجزائريين شرط تقديم كفالة مالية بقيمة 15,000 دولار للفرد الواحد كإجراء إلزامي للحصول على حق الدخول. ويأتي هذا القرار في إطار خطة أمنية تهدف إلى ضمان مرور البطولة في ظروف مستقرة وآمنة والحد من أي اختلالات محتملة قد تؤثر على سير المباريات أو سلامة الجماهير. وقد أثار الإجراء موجة استغراب واسعة خاصة في صفوف الجماهير السنغالية التي وجدت نفسها محرومة من دعم منتخبها من داخل الملاعب. وفي المقابل سيكون على الراغبين من الجماهير الجزائرية في حضور المونديال الاستعداد للالتزام بالكفالة المالية المفروضة، والتي اعتبرت خطوة استثنائية لضمان احترام القوانين والأنظمة المعمول بها داخل الولايات المتحدة طوال فترة البطولة. وتعكس هذه التدابير توجها أمريكيا واضحا نحو تشديد المراقبة وتنظيم تدفق الجماهير بدقة عالية في انتظار ما ستسفر عنه ردود الفعل الرسمية والشعبية مع اقتراب موعد انطلاق كأس العالم 2026. بعد عقوبات الكاف، مدرب السنغال يرفض حملات التضامن معه. قال المدرب السنغالي بابو ثياو في أول تعليق له عقب العقوبات التي أصدرها الاتحاد الإفريقي لكرة القدم، وأثارت جدلا واسعا، إنه يعبر عن امتنانه العميق لموجة التضامن التي حظي بها من طرف الشعب السنغالي منذ الإعلان عن تلك العقوبات. وأضاف ثياو في رسالة نشرها عبر حسابه الرسمي على موقع التواصل الاجتماعي إنستغرام أن الدعم المعنوي الذي تلقاه كان له أثر بالغ في هذه المرحلة، معتبرا أن مظاهر التضامن اليومي تعكس القيم الأصيلة وروح التلاحم التي يتميز بها المجتمع السنغالي خاصة في الأوقات الصعبة. وفي السياق ذاته دعا المدرب السنغالي إلى وقف أي مبادرات تهدف إلى جمع تبرعات مالية باسمه، مؤكدا تقديره الكبير لحسن النية التي تقف وراء هذه المبادرات، ومشيرا إلى أن توجيه هذا الدعم نحو قضايا إنسانية واجتماعية أكثر إلحاحا سيكون أجدى لفائدة الفئات المحتاجة. خفايا أزمة الكاف. لماذا غابت العدالة في عقوبات نهائي المغرب والسنغال؟ أجي تفهم واقعا في الكاف. بينما كان الشارع الرياضي المغربي ينتظر إنصافا قانونيا بعد أحداث نهائي كأس إفريقيا أمام السنغال، جاءت قرارات لجنة الانضباط كصدمة لم تكن منتظرة. المغرب الذي وجد نفسه ضحية لانسحاب مؤقت واستفزازات واضحة عوقب بحل وسط غريب يضع الضحية والجلاد في كفة واحدة. لكن هل ما حدث مجرد خطأ تقديري؟ الحقيقة أن المعركة أكبر من بلاغ تنديد وأعمق من رد فعل إعلامي. إنها حرب طاحنة تدور في كواليس الاتحاد الإفريقي، حيث تستخدم اللوائح كمية مقصلة لتقليم أظافر النفوذ المغربي قبل الاستحقاقات الكبرى. شهادة من أهل الدار، فشل ذريع أم تواطؤ مقصود؟ لم يأتي انتقاد العقوبات من الجانب المغربي فحسب، بل جاءت الطعنة في مصداقية الكاف من أحد رجالاته السابقين. ريموند هاك الرئيس السابق للهيئة القارية فضح في تصريح لقناة SABC نيوز الجنوب إفريقية الهندسة القانونية للقرار، مؤكدا أن لجنة الانضباط فشلت فشلا ذريعا. استغرب هاك كيف ينجو المدرب السنغالي باب تياو من إيقاف طويل الأمد 6 أشهر على الأقل بعد سحبه للاعبيه من الملعب ليكتفى بغرامة مالية مضحكة. وتساءل هاك أين صرامة الفيفا في حالات سواريز ومارادونا؟ هذا الحل الوسط الذي اعتمدته الكاف بتجاهل الاحتجاج المغربي، المادتين 82 و 41 التي تنص على الإقصاء، ليس إلا تجسيدا لإضعاف الموقع القانوني للمغرب. أولا، تحالف البيروقراطية الدولية أومبا وإنفانتينو. المحرك الأساسي لما يحدث هو تحالف يربط بين أمانة الكاف العامة ورئاسة الفيفا. الهدف تحويل الكاف من هيئة قارية مستقلة
إلى جهاز تنفيذي تابع كليا للفيفا للتحكم في كتلة 54 صوتا الإفريقية. في هذه المعادلة ينظر إلى فوز لقجع كفاعل قوي يتمتع باستقلالية مالية ودعم أوروبي، فرنسا وإسبانيا، وهو ما يعد تهديدا لهذا التوجه. لذا يتم توظيف الأمين العام فيرونا موسينغو أومبا لترسيخ تفوق الأمانة العامة على المكتب التنفيذي، وتوجيه رسالة مفادها أن القرار الحقيقي لا يمر عبر النواب أو الرؤساء. ثانياً، تكتل المظلومية وضرب اللجان الحساسة. على المستوى الإقليمي يتحرك تحالف غير معلن يضم السنغال، جنوب إفريقيا، وبدعم جزائري بقيادة وليد صادي. هذا التحالف يسوق الصراع على أنه مواجهة مع التغول المالي المغربي، مستهدفاً اللجان الحساسة: اللجنة القانونية ولجنة الحكام، لجنة الانضباط، مربط الفرس، التي تستعمل كأداة ضغط لإحراج المغرب وإظهار أن نفوذه لا يوازي قوته التنظيمية. ثالثاً، تكتيك التصويت الجماعي، بلوك فوتين. لا يدار الصراع عفوياً بل عبر كتل منظمة. يتحكم أوغستين سينغور في أصوات غرب إفريقيا ويستخدمها كورقة تفاوض مع الرئيس باتريس موتسيبي دعم استمرارك في الرئاسة مقابل تقليص صلاحيات نوابك، وعلى رأسهم لقجع. هذه المقايضة ترجمت فعليا إلى تعديلات قانونية وتهميش لدور المكتب التنفيذي. رائعا، التقارير كسلاح إنذاري. المرحلة الأخيرة تنفذ على أرض الملعب. تعيين مندوبين وحكام من اتحادات تدور في فلك هذا المحور، ورفع تقارير مضخمة كما حدث في واقعة المناشف أو أحداث نهائي السنغال. وبما أن لقجع لا يمكنه التدخل في عمل لجنة الانضباط المستقلة قانونيا، فإنه يجد نفسه محاصرا بآليات صممت خصيصا لاستهدافه. وهذا ما يفسر الصمت الاستراتيجي للجامعة الملكية. لماذا ينجح الضغط رغم قوة المغرب؟ الصراع غير متكافئ في الأدوات، فالمغرب يعتمد الدبلوماسية الناعمة والاستثمار القاري، بينما يعتمد خصومه على العزل الإداري الممنهج وشيطنة النجاح المغربي، مثل نجاح تنظيم المونديال. ما يحدث اليوم داخل الكاف هو إعادة هندسة للسلطة بغطاء قانوني، هدفها الواضح تقليص النفوذ المغربي قبل أفق مونديال 2030. فهل تتحرك الدبلوماسية المغربية لتغيير قواعد اللعبة، أم أن مؤامرة المكاتب ستفرض أمرا واقعا جديدا؟ شكرا لمتابعتكم. لا تنسى الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس ليصلك كل جديد. سلام عليكم.